إذن سيداتي أنساتي سادتي إخواني أخواتي أصحاب السعادة والفخامة والمعالي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عبتم مساء، طابت ليلتكم وأسعد الله أوقاتكم جميعا ونور بصيرتكم ومتعكم بصحة أبدانكم، حفظكم الله ورعاكم ووهبكم من لدنه الرزق الوفير بالحلال الطيب العثير. نستقبل مع بكل فخر رجلا من عز الرجال وأجدع خلق الله، هو الكلمة المسموعة والراية المرفوعة، هو أكتر واحد يحب أصحابه وزمايله، واللي يحب زميله ربنا بيديله. إلينا وإليكم ال first one ال number one الباتشينو العرب، معالي القيصر زعيم الضحك من القلب لطفي العبدلي. القوات تتقدم. مين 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 مين؟ اتربع. 3 2 1 اكشن. أني لا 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 عبدلي show time. عسلامة ومرحبا بكم، عسلامة ومرحبا بكم في عبدلي show time، عسلامة ومرحبا بكم في عبدلي show time، باللي يتفرجوا فينا الكل في ديارهم، بالعباد بالجمهور اللي ما عادش معانا، الله غالب، ان شاء الله عام جاي ولا saison جاي نرجعوا جمهور cabaret band عربي اهو بيع شليغم ولا لاباس عليه باي. مرحبا بينا الناس الكل، مرحبا بيا انا، بالناس الكل يتفرجوا فينا، بال les techniciens، بالناس اللي موجودين كلهم اليوم باش يساعدوكم ويقدموا لكم برنامج فيه جو، فيه ضحكه، فيه des interviews. الليلة spécialement باش يكون عندنا des grands artistes موجودين، باش يكون عندنا فن برشا جو، باش يكون عندنا الربح زاده، لانه اليوم حاب نقول لكم اخر جمعه هذيا باش تلعبوا على هذيا سوزوكي سويفت، هذيا الكرهبه تخرج الجمعة الجاية، كرهبه toutes options طيارة فيها اللي يتمناوها العبد الكل. الحلقة الجاية en direct باش نعملوا القرعة، باش يجي عاد المنفذ هنا كيما تفرجتوا قبل وتعرفوا. donc اللي بعثوا واللي مازالوا ما بعثوش الكلكم عندكم حظ باش تربحوا الكرهبه، نفس الفرصة. انت زاده اليوم مازلت ما لعبتش، عندك فرصة من هنا للجمعة الجاية تبعث message وتربح الكرهبه هذيا، كرهبه طيارة برشا. donc ابعثوا le maximum de messages. اخر جمعه، الجمعة الجاية عندكم جمعه كاملة تنجموا تقعدوا تبعثوا في les messages. اقعدوا معانا فصل ثم نعود.